الشعب الزرواطة علموه يدير الكرافطة وعطى للشعب الزرواطة والحكومات العاطلة حكومات العاطلة والحكومات العاطلة وفي الخدمة يجيب الله في الخدمة يجيب الله وفي الصحة يداوي الله وفي التعليم يقر الله التعليم يقر الله وحكومات العاطلة حكومات العاطلة وحكومات العاطلة وفي الخدمة العاطلة وفي الخدمة العاطلة وفي التعليم العاطلة ما داروا